جزاء الملائكة إنا أعطيناك إلينا إيابهم خيرا يره شرا يره ميقاتا يومه فمن يعمل يومئذ يصدر الناس من ربك رسول من الله صحفا مطهرة صفا لا يتكلمون قلوب يومئذ واجفة أبصارها سراجا وهاجا وأنزلنا أكلا لما وتحبون المال حبا جما غثاء أحوى معتد أثيم إذا تتلى نارا حامية تسقى من عين آنية من بخل لينبذن من بين الصلب لنسفعا بالناصية بذنبهم مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة هم فيها لكم دينكم ولي دين إن ربهم بهم ترميهم بحجارة لهم ما يشاءون مما اللهم